15 دجنبير 2002 وزارة الصحة الصينية غتوصل بواحد التقرير من طرف كسي جانغكو طبيب مستشفى في ووهان جنوب شرق الصين. التقرير كيقول ان جوج ديال الناس تم النقل ديالهم للمستشفى في حالة حرجة كانت عليهم اعراض التهاب رئوي غريب، مقدروش يشخصوا ولكن قدر يعرف ان هاد الاعراض ديال فيروس جد خطير وجد مؤذي. طبيب كسي جانغكو ركز في التقرير ديالو على ان المريضين هما عبارة عن جوج ديال الطباخة من فيلاج الاسم ديالو لانطانغ اللي بعيد من مستشفى كونطون ب4 ديال الساعات. المدينة ديال كونطون اللي معروفة بالاكتظاظ السكاني ديالها مدينة قريبة من المناطق الفلاحية. هاد الفيلاج لانطون معروف انه منطقة فلاحية واللي كيبينا بان اللي كيعطينا واحد الفرضية اللي كتقول ان الفيروس يقدر يكون انه انتقل من الحيوان للإنسان. معكم مروان درويش من قناة فهمها بالدارجة. الحلقة ديال هذا النهار هذه غادي نهضروا على المصدر ديال فيروس كورونا. نرجعوا للمستوصف اللي كانوا قاموا فيه بالفحوصات الطبية واللي هو واحد المستوصف صغير في الفيلاج ديال لانطانغ. كانت عادية ونقلوهم للمستشفى ووهان اللي بعيد ب60 كيلومتر على لانطانغ. المدينة ديال ووهان اللي بدورها كانت معروفة بسوق الحيوان الكبير، ورغم ان الفيروس اللي ما معروفش مزيان غادي وكينتشر ما بين الناس ولكن الناس ما مسوقينش وكان عيب دير الكمامة ولا تاخذ الاحتياطات اللازمة ديالك. وبالنسبة للحالتين اللي تصابوا بهذا الفيروس تم النقل ديالهم لجناح الطبيب كسي جانغكو بالمستشفى ديال ووهان. احد من الاطباء المساعدين ديالو اللي الاسم ديالو ريو كسيونغ تشانغ كان متكلف بمراقبه الحاله المرضيه للطاغيين. صرح ان المصاب الاول جا في واحد الظروف غامضه وما قدرش يشخص الحاله المرضيه ديالو ولا يعطي شي علاج مناسب، ولكن لاحظ ان عندهم ارتفاع في درجه الحراره وعندهم بقع سوداء في الرئتين. بسرعة البرق قصة المريض والأربع أطباء انتشرت في البلاد كانتشار النار في الهشيم. فيروس جد مؤذي وقاتل خرج من المختبر عن طريق الخطأ. البعض الآخر كيقول أنه انتقل من الحيوانات في السوق للإنسان. الدولة الصينية دخلت على الخط ونشرت في بيان كتكذب هذا الشيء وقالت أنها فقط كذوب، وأن الأصل ديال المرض هو واحد الموظف بمدينة شانلونغ اللي مرض وتعافى دابا، اللي تبين ان من بعد ان هذا الشيء كذوب وما كاين حتى شي موظف بهذا الاسم ولا شي واحد في مدينه شانلونغ تصاب بالمرض. العدوى غادي تنتقل لمدينه كونطون عن طريق واحد البائع ديال الكروفات. المرض بدا كينتشر في المستشفيات ديال منطقه غوانغدونغ ككل. الاطباء عجزوا عن تشخيص المرض وحتى يعطيو شي علاج مناسب لهذا الوباء. الحاجه الوحيده اللي كانوا متاكدين منها ان الفيروس كيتسبب واحد الالتهاب رئوي كيؤدي للموت. في اواخر شهر فبراير من عام 2003 الصحف الصينيه بدات كتهضر على المرض، وكالعاده الحكومه بدات تخفي الامر وخرجت ببيان رسمي ان الوباء متحكمين فيه وغادي في تناقص. قالت الوباء بحال الاوبئه ديال فصل الشتاء، وان الزكام والانفلونزا كتقتل اكثر واكثر، ولكن في الخفاء الفيروس كان غادي وكينتشر بين الاطباء في المستشفيات. بحال مثال ديال واحد الطبيب اللي الاسم ديالو ليو جيانغ لونس اللي قدر ينشر هذا العدوى في مستشفيات وعده في منطقه غوانغدونغ، ومن بعد قدر يوصلوا حتى لهونغ كونغ اللي كان عنده فيها واحد المؤتمر. والمعروف على الدوله الاخيره بالاكتظاظ السكاني الخانق، وقدر ينشروا في الفندق اللي كان فيه، اللي من بعد الناس اللي كانوا معاه في هذا الفندق نشروا في العالم كامل ونقلوه حتى لكندا وسنغافورة وفيتنام والمكة. من بعد الطبيب حس بالسخانة ولقى الحتف ديالو في 4 مارس 2003. قدر ينشروا كذلك في المستشفى اللي كان فيه، وهذا المستشفى كان معروف بالاكتظاظ وكثرة الحالات اللي كتوافد عليه. مع أدنى طرق الوقاية وقدر يوصل عدد المصابين في المستشفى ل 200 كلهم من الطاقم الطبي. كان انفجار مهول للعدوى ديال المرض وكان عدد الحالات غادي وكتكاثر في المدينة المكتظة.
ومن بعد انتشر في الدوله ديال هونغ كونغ ككل. الدوله بدات كتحاصر المجمعات السكنيه اللي كان فيها الفيروس وكتخويهم من السكان وتعقمهم وتحاول انها تخفي الامر على العالم وعلى منظمات الصحه الدوليه. ترجع الناس، ومن بعد كانت كترجع الناس للمجمعات السكنيه من بعد اسبوعين، وبعض الاحيان كانت كترجعهم من بعد يومين فقط. الاعداد ديال المرضى تقريبا وصل حتى ل 1718 حاله و253 حاله موت، هادشي فقط في هونغ كونغ، و5248 حاله و294 حاله موت فقط في الصين. وكان انتشار المرض في العالم كامل كما كيبين الجدول، وكانت اخر حاله تسجلات 20 ماي 2003. من بعد هذا المرض اختفى بواحد الطريقه يعني غريبه. واحد الدراسه اندرت في 25 اكتوبر 2003 كتقول بان المرض ديال السارس كوف اللي كيدور في العالم الاصل ديالو هو غونغ دونغ. وفي دراسه اخرى بينت ان الانترفورين فقط واللي هو ماده كتفرزها الخلايا المناعيه يقدر بوحدو ولا بمساعده ديال ادويه اخرى يقضي بكل سهوله على هذا الوباء. ولكن اللي بغينا نبحثوا فيه هو الاصل ديال هذا الوباء ومنين جانا وكيفاش يقدر انها تدخل لجسم الانسان اول مره. كيف قال الطبيب كسي لونغ كو ان الطباخين كانوا كيخدموا في طهي الحيوانات في السوق الشعبي. واحد المجموعه من العلماء غيجمعوا عينات ديال الحيوانات من اقفاص مختلفه داخل هذا السوق، وجابوا عينات ديال الدم من تجار ديال الحيوانات وديال الخضروات، تقريبا 35 تاجر ديال الخضروات و20 بائع ديال الحيوانات، وقارنوها مع عينات ديال 60 مريض دخلوا للمستشفى بسبب امراض غير تنفسيه في غوانغ دونغ ككل بشكل مجهول. اكتشفوا في الاختبار الاول اللي داروه ان الفيروس نفسه كاين عند الزباد والكلاب الراكون وغرير النمس. وكذلك اكتشفوا ان بائع الحيوانات عندهم مضادات الاجسام، وما سجلوا حتى شي اعراض ديال السارس في الاشهر السته الماضيه. وعلى غرار بائع الخضروات لقاو حاله وحده من 20 اما الناس اللي كانوا مرضى في المستشفى ما كانش عندهم حتى شي اثار ديال مضادات الاجسام الفيروس في الدم ديالهم. اللي اكتشفوا من بعد ان تسلسل الجينوم ديال الفيروس عند الحيوانات كان تقريبا بواحد التطابق ديال 99.8% مع فيروس سارس البشري، اللي كيعني لنا الفيروسات السارس كوف البشريه هو نفسها سارس كوف ديال هاد الحيوانات. من بعد ما نقارنوا الجينوم الكامل ديال الفيروس الحيواني مع الفيروس البشري لقاو ان الفيروس البشري ناقصوا واحد البارتيه ديال 29 نيكليوتيد. من بعد غادي نشرحوا مزيان في الحلقات المقبله شنو هو النيكليوتيد وشنو هو الخبر الوراثي وشنو هو الجينوم. ولاحظوا عندنا اختلاف ديال 43 حتى ل 57 اختلاف في هاد النيكليوتيدات من الجينوم الكامل ديال الانسان مع الجينوم ديال الحيوان. ولقاو ان هاد الاختلافات كامله في منطقه وحده سموها المنطقه اس. النتائج في الاخير استخلصوا ان هذه الاسواق كتوفر واحد المرتع للفيروسات من نوع الثلجيات، ولكن ما قدروش يعرفوا الاصل ديال هذا الفيروس. من الممكن ان اصابه الزباد وكلاب الراكون وغرير النمس من مصدر حيواني اخر غير معروف حتى الان، وهو في الواقع الخزان الحقيقي في الطبيعه للفيروسات ككل. وان هذه الاسواق وطهي الحيوانات كتزيد من انتقال العدوى والفيروسات للانسان. هذا الشيء اللي كيعني انهم عوامل فقط، وتقدر تكون فرضيه الخفاش اللي كنا سمعنا عليها بزاف قابله للصواب، لان الخفاش يقدر يكون عاده هاد الحيوانات وهما بدورهم هادو الطباخين. دراسه سنه 2006 عرفوا اخيرا ان الخفافيش هي الخزان الطبيعي للسارس كوف. قدروا يعرفوا 6 ديال الانواع جديده من الفيروسات الثلجيه في 6 ديال الانواع من الخفافيش، وهذا الشيء في منطقه هونغ كونغ فقط، ما أدراك في العالم ككل. وفي دراسة أخرى بسنة 2008 وضح التحليل الوراثي لسلالات الخفاش خنفساء رينولوفوس كتحمل السلف المباشر ديال السارس كوف البشري. يعني التدهيات كتكون عبارة عن مضخم للفيروسات قبل ما تنقلوا للإنسان على هذا الشكل.
دراسة نشرت في مجلة نيتشرز الغنية عن التعريف في 10 ديسمبر 2018 ما وجدتش أي دليل على الفيروس أنه معدل وراثيا أو عليه هندسة وراثية بأي شكل. وكذا فيروس ميرسكوف وساتسكوف هو اللي فيروس ديال الخنازير. العلماء قاموا بتحليل الفيروس الجينوم العام ودرس الشجرة الجينية ديالو بالمقارنة مع فيروسات أخرى، وما لقاوش حتى شي دليل على أنه كان معدل في المختبر. 17 نوفمبر 2019 في مدينة ووهان غيرجع الفيروس سارس-كوف، ولكن هذه المرة أكثر خطورة وكينتقل بسرعة رهيبة لدرجة أن الحل الوحيد هو الحجر الصحي والابتعاد عن التجمعات وأخذ الاحتياطات اللازمة كالكمامة، غسل اليدين عدة مرات في اليوم. ودخلت العديد من الشركات على الخط والمعاهد دخلوا على الخط باش يلقاو لنا اللقاح. الغريب في الامر والسؤال اللي كنطرح هو علاش الصين قدرت انها تغلب على المرض بسهوله وقدرت تعالج بزاف ديال الناس بواحد السرعه فائقه. الحياه رجعت عندهم المجرى الطبيعي. وبالنسبه لي كنظن ان الصين كان عندها المصل واللي طورته من 2003، وفرضية ثانية اللي كنقول انهم خداو تجربه في الوقايه ومحاصره الوباء. والسؤال الثاني اللي دهشني هو علاش الصين خفات بزاف الامور على المجتمع العلمي في 2003 وما صرحاش بالحقيقه ديال الوفيات وديال الاصابات المنظمه العالميه للصحه. وعلاش 30 دجنبر 2019 اعتقل الطبيب العيون لي وونغ ليانغ بتهمه نشر شائعات قبل ما يطلق الصراح ديالو. الطبيب رسل رساله نصيه عن طريق خدمه ويشات الاصدقاء ديالو كيقول ان 7 الاشخاص تصابوا بالسارس-كوف وعزلوه في مستشفى ووهان اللي كان خدام فيه. ومن بعد الصين كتصرح لمنظمة الصحة الدولية أن عندها وباء سارس-كوف 2. بعد هاد المعطيات والمعلومات اللي عطينا في الفيديو كنخلي لكم الحكم ونتمنى تعطيو الرأي ديالكم في كومنتير، ونخلي لكم تكملوا النقاش مع العائلة والأصدقاء ديالكم. دائما ما تنساوش نحاولوا نفهموها بالدارجة.